السلام عليكم، مرحبا بكم في اول حلقه اول ابيزود عندي في لاشين ديالي. ان شاء الله غادي تكون ولا غادي يكون المحتوى ديال هاد لاشين غيكون فيه بزاف ديال الاستفاده وبزاف ديال لي زانفورماسيون. دونك ان شاء الله هاد النهار غادي نبداو بواحد السلسله ديال لي سونتر دابيل او بيان مراكز التواصل. اليوم غادي نهضروا بالضبط على comment réussir un entretien d'embauche dans un centre d'appel ou bien كما كنقولوا كيفاش نقدر نتاكسبتا او بيان كيفاش نقدر ندوز مقابله عمل بالنسبه لمراكز الاتصال. ومن بعد في لي زيبيزود الجايين ان شاء الله باذن الله غادي نديرو او بيان غادي ندخلوا في لي ديتاي ديال شنو هو سونتر دابيل، كيفاش الخدمه فيه، شنو هما لي زافونتاج، شنو هما لي انكونفينيون ديال هاد سونتر دابيل او بيان ديال هاد مراكز الاتصال، شنو هو لو سالير. غادي نعطيكم بزاف ديال لي زانفورماسيون بزاف ديال الاستفاده. مي ان شاء الله اليوم غادي نهضروا على لونتروتيان دومبوش. دونك ان شاء الله غادي نبداو. دابا غادي نهضروا على شنو كيقول ولا شنو كيقول لو ريكروتور فاش كيكون عنده لو كولابوراتور اللي غادي يجي او بيان هذاك السيد ولا ديك السيده اللي بغات تدوز ان انتروتيان في هذا لو سونتر دابيل. اول حاجه تيطرح عليك هي ديك لا كيسيون الكلاسيكيه ديال دائما ديال بريزونتيفو. ضروري خاصك تبريزونطا وخاصك قبل ما تجي لونتروتيان تكون ديجا موجد اون بريزونطاسيون تري سامبل تكون فيها من 2 مينوت حتى ل 5 مينوت ماكسيموم. كيكون فيها لا بريزونطاسيون ديالك، لو نون، لو برينون، لي ديبلوم اللي عندك، لوريجين ديالك، كيكون اوسي لاج ديالك حتى هو لي ستاج اللي دوزتي. دونك ما يمكنش انك تقول ولا تبريسيزي كاع لي ستاج اللي دوزتي. تقدر زعما تقدر تقول غير واحد لو ستاج، واحد ليكزامبل ديال داك لو ستاج اللي دوزتي وتقول لا ميسيون او بيان لي ميسيون ديال داك لو ستاج اللي دوزتي شنو تعلمتي منه. من بعد من بعد كيسولك لو ريكروتور. هو الريكروتور زعما شنو كيبغي؟ هو كيبغي غير يعرف لا فاصون. هو ماشي شغلو ولا ماشي سوقو في داكشي اللي كتقول ليه في لا في بيرسونيل ديال نورمالمون ما غاديش تمشي تقول ليه لا في بيرسونيل ديالك، ولكن ماشي هو شغلو في داكشي اللي كتعاود ليه ولا اللي كتقول ليه ولا اللي كتبريزونتي فيه راسك. هو كيبغي يعرف غير كيفاش كتهضر، كيفاش كتارتيكولي، كيفاش كتخرج الحروف. فهمتوا؟ هذا الشيء اللي كيهمو. واش الا طرح عليك شي سؤال غادي تفهم وتعرف كيفاش تجاوب عليه، غير واش كتفهم. حيت دون ان سونتر دابيل كانوا يعني الناس كيتعاملوا مع لي فرونسي. فهمتوا؟ ضروري خاص داك لو كليون فاش تهضر معاه في التليفون خاصك تفهموا شنو تيقول وخاصك تعرف كيفاش تجاوب معاه، كيفاش تيشانجي افيك داك لو كليون وعلى حساب لي دوموند ديالو. فهمتوا؟ يعني خاص ضروري تكون انت تتفهم، ماشي تكون عندك واحد لو نيفو ديال لا لونغ لي توب. فهمتوا؟ خاص ضروري تكون كتفهم، تكونوا كتفهموا شنو كيقول لكم، تفهم السؤال وتعرف كيفاش تجاوب عليه. ماشي تكون واعر في الفرنسي ولكن يكون عندك واحد لو نيفو موين باش تقدر انك تكمل. اهم حاجه اللي غادي نبغي نشير ليها في هذا الفيديو داك السي في ديالك ولا السي في اللي كتوجدوا خاصكم تكونوا بصح داكشي اللي مدوزين وداك لا فورماسيون او بيان لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل اللي عندكم يكونوا صحيح. يعني اي حاجه كتبتيها في داك السي في غيسولك عليها، حتى داك سونتر دانتيري ديالك ولا لي لوازير ديالك راه تيسولوا عليهم. مثلا قلتي ليهم انا كتعجبني لا ليكتور، راه يقدر يقول لك شنو هو اخر كتاب قريتي. فهمتوا؟ كيسولوا على كل شيء. هذاك الشيء علاش انا بغيت نوصيكم ان اي حاجه كتبتوها في لو سي في تكون صحيحه وما يكونش الكذوب في لو سي في باسكو غادي يسولوكم على كل شيء. من بين الاسئله اللي كتحط بزاف في لونتروتيان هما شنو هما لي بوين فور لي بوين فابل ديالك. بارابور لي بوين فور باينين، يعني كاين بزاف ديال لي بوين فور. تقدر تقول ليه انا جو سوي ديناميك، انايا كيعجبني عندي ليسبري ديكيب، كيعجبني نخدم اون ايكيب،
انايا سيريو، انا بونكتويل، عندي لا سيدويتي، فهمتوا؟ هادو دي بوين فور. فاش كنجيو للبوين فيبل غادي نعطيكم ان اكزامبل. بوين فيبل هو ماشي خاصكم دوك فاش يسولك على بوين فيبل ديالك، يعني ماشي يكون بصح ان بوين فيبل، يكون ما عرفتش كيفاش غادي نشرح لكم، ولكن غادي نعطيكم ان اكزامبل باش تقدروا تفهموا. مثلا فاش يقول لك شنو هو لو بوين فيبل ديالك، غادي تقول ليه باغ اكزامبل je ne sais pas si c'est une qualité ou bien un défaut, mais lorsque je commence une tâche, je n'arrive plus à m'arrêter que quand je la termine. فهمتوا؟ يعني انايا ما عرفتوش واش ديفو ولا كاليتي، ولكن فاش كنبغي ولا فاش تكون عندي اون تاش وكنبداها كنبغي حتى نكملها. مثلا هذا اكزامبل زوين بالنسبه فاش يقول لك شنو هو لو ديفو ديالك. فهمتوا؟ دونك وعاوتاني كاين حتى واحد لا كيسيون اللي كتطرح فاش كيقول لك pourquoi avez-vous choisi notre centre d'appel، علاش اختاريتي هاد السونتر دابيل ديالنا، ولا علاش اختاريتي هاد لا سوسيتي ديالنا. خاص تكون عندك بزاف، خاصك تكون ديجا قريتي عليها شي شويه في الانترنت. غادي تدخل الانترنت وغادي تابي لو نون ديال داك لو سونتر دابيل اللي انت فيزيتيه باش تمشي عندهم باش دوز لونتروتيان. خاصك تشوف لي زانفورماسيون على ديك لونتربريز، لا ميسيون ديالها شنو كدير، لا ريبوتاسيون ديالها، وتقول لهم باللي نتايا راه بغيتي تكمل ولا دير اون كارير عندهم، وباللي لا ريبوتاسيون ديالهم زوينه في لا ريجيون ولا في المغرب، ولا مهم لا ريبوتاسيون ديالهم زوينه. داكشي علاش شجعاتك وبغيتي تجي عندهم وبغيتي دير اون كارير عندهم، بغيتي تكمل، وباللي هاد الخدمه انت انتريسي بها بزاف. غادي نبغي نعطيكم واحد ماشي استوس، ولكن غادي نبغي نعطيكم واحد لانفورماسيون اللي بصح بالنسبه ليا مهمه. هي خاصكم تكونوا في الوقت، سواي الوغ في لونتروتيان عافاكم، حيت هذيك ليماج ديالكم، يعني الا تعطلتوا على الوقيته ديال لونتروتيان راه لو ريكروتور ما تيكونش واخد عليكم واحد النظره زوينه، كيقول هذا راه ما مهتمش اصلا، عنده اونتروتيان وجاي معطل، يعني راه ما مهتمش، ويقدر زعما ما تاكسبتاوش في هاد لونتروتيان الا جيتو معطلين. من بعد فاش كتكملوا هاد لونتروتيان مع الريكروتور كيجي ان دوزيام اونتروتيان.